السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعين الغالين؟ يا رب الكل بخير وصحة وسلامة وأفضل حال. رجعنا فيديو جديد وإن شاء الله يعجبكم ويكون خفيف الظل عليكم. وهذا الفيديو هو عبارة عن ذكرى لأطفالي، وحبيت أشارككم بهذا الفيديو لأن أنتم جزء مني. فهذا العيد ميلاد مال أطفالي المفروض يكون بشهر رمضان، بس صار عندنا فالظرف فما قدرت إنه أسوي لهم العيد ميلاد. وكرار بشهر السادس عيد ميلاده، فسوينا عيد ميلاد جماعي بما إنه بنات أخويا هم عيد ميلادهن، فهي يعني عبارة عن ذكرى إلهم حلوة تكون، ولو المفروض يعني بوقتها أحلى، بس بعد ظروف وتصير يعني. فحبيت إنه آخذكم وياي هيجي فيديو بسيط، وإن شاء الله يعجبكم ويكون خفيف الظل عليكم. وهاي الكيكات من بعد ما زينتهم طبعا، لأن بوقت التزيين أولا طافية الكهرباء، وثانيا أزل أبد ما خلتني إنه أزين الكيكة براحتي، فوق راسي ماما كيكة ماما تويو وإلى آخره من الفعاليات مالتها. فأكيد إنه أني ما طلعت صوت الحقيقي مال الفيديو، لأن كمية فوضى مو طبيعية، فخليت موسيقى هادئة. إن شاء الله أتمنى لهم حياة سعيدة وموفقين إن شاء الله بجميع مراحلهم، وإن شاء الله ألتقيكم بفيديو جديد. وهسه أقول لكم مع ألف سلامة، انتظروني فيديو جديد.